قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بات فوق بيت ليس له إجار فوقع فمات فقد برئت منه الذمة، ومن ركب البحر عند ارتجاجه فمات برئت منه الذمة. رواه أحمد. نعم، هذا فيه أنه لا يجوز أن يبيت بسطح ليس عليه حوائط من جميع الجوانب تمنعه من السقوط، ولا يركب البحر إذا اشتد أيضا حتى يهدأ ويزول الخطر، لأن الله جل وعلا يقول: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. نعم.